الشاي أول مرة. ايش الشاي؟ هشام تعال هشام الشاي. دي كيف هذه؟ ده الطريق السريع الدولي. كيف ترد السلمى؟ أول مرة أعرفها. تفرج يعني وإيش؟ بص كده صور. أيوه صور. بعد كده سجل هذا تعال سوي الموسيقى. بسم الله الرحمن الرحيم. بالراحة بتمشى بقى عليك. كأنك كده بتمشى. أنا كيف تمشي يعني؟ بعدين بعد المشي كده بقى معاك تمشي شوية. تقدر تروح ايه؟ تزود سرعة المشي شوية. كأنك بتتنزل يعني. نعم؟ كأنك بتتنزل. المشي غريب. زادت سرعة الآن. بعد كده نزودها أكتر. تعال شوي ودخلت مشي زادت هشام زادت. لا قومي لطيفة. ايه لسه بص هات نفسك نظم نفسك نظم نفسك ايه شبه كده